السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كنقدم لكم واحد الحليوه اللي تجي ساهله واقتصاديه. سواء كان عندك كاس كاوكاو ولا كاس اللوز اولا كاس الكركاع، ممكن تنوضي وتحضريها. شي حاجه اللي زوينه واقتصاديه في نفس الوقت وتتوجد في رمش العين. قبل ما ندوزو الحلوه وشحال خرجت ليا من حبه وثمن البيع، غادي نطلب منكم واحد الطلب البنات هكا. غادي تمشيو وتدعموا واحد القناه اللي زوينه الصراحه، اللي هي مطبخ دار الضمانه. غادي تطلع لكم القناه دابا تاع مطبخ دار الضمانه، تمشيو البنات هكا ودعموها لانها تستحق الدعم هذه القناه هذه، ونبغيو هكا المحتوى اللي زوين ان شاء الله يطلع ويطغى على اليوتيوب على هادشي اللي ولينا تنشوفوا. وشكرا لكم البنات على الدعم تاعكم وعلى البارطاج. ما تنساوش البنات هكا اللي اول مره تشوفوا القناه نتاعي يشترك فيها الا عجبو المحتوى، وبارطاجوا لي الوصفه لاكبر عدد من اللايكات واكبر عدد من البارطاج كيف دائما. ودابا ندوزو طريقه تحضير المقادير مع غادياتنا. بالنسبه للمقادير كيف ما غتشوفوا المقادير بساط حتى لحد البنات وتيخرجوا الكميه اللي هي معقوله. غادي نحتاجوا الكاس نتاع البسكوي اللي مطحون، اي بسكوي عندكم ممكن تطحنوه اولا حتى صابلي الا شط لكم في الدار تاخذوه وتطحنوه. غادي نحتاجوا لهنايا كاس يا اما نتاع الكركاع اولا لوز اولا كاوكاو اللي غادي نحمروه وغادي نطحنوه. تيبقى لكم نتوما الاختيار باش غادي تخدموا. وغادي نحتاجوا العسل باش غادي نجمعوا هذا الخليط هذا. ممكن تستعملوا العسل اولا الكراميل اولا الحليب المركز المحلى، تيبقى لكم نتوما الاختيار ولا متوفر عندكم في الدار. بالنسبه لاول حاجه باش غادي نبداو هذه الحلوه ان شاء الله، غادي نبداو بالشوكولات. غادي ناخذ هنايا عندي الشوكولات الابيض وعندي الشوكولات الاسود. غادي نديرهم في يا اما في حمام مريم اولا غادي نشعل الفران حتى يسخن وغادي نطفيه وغادي ندخلهم ليه ونخليهم يذوبوا مره تنحركهم. وعندي هنايا ملون حمر خاص بالشوكولات، راه تيتباع البنات هكا ممكن تاخذوا منه 10 دراهم تعطيوها، المهم يكون خاص بالشوكولات. غتقولوا ليه الخاص بالشوكولات. غادي ناخذ هذا الشوكولات هذا غادي ندوبها هكا باش نكملوا التتمه تاع الحلوه. صافي هو بعد ما ذوبت الشوكولات دابا غادي ناخذ المول تاعي. انا خديت هذا اللي على شكل اهرامات، ممكن تاخذوا اي مول عندكم البنات هكا وتخدموا به. حتى المستطيل راه تيجي فيه مزيان. غادي نبدا نخدم. غادي ناخذ الشوكولات وغادي ندير واحد الطبقه اللي هي خفيفه، تكون هي طبقه خفيفه. حيت باقي غادي نديروا الطبقه نتاع الكاوكاو وطبقه نتاع الشوكولات اخرى. جينا هكا الحلوه نتيحفوا زوينه لكم شويه نتاع الشوكولات هكا وتنديروا تنخلي فين باقي ندير الكميه نتاع الكاوكاو والكميه نتاع الشوكولات الاخرى باش غادي نسدوا الحلوه. بنفس الطريقه غادي ندير الشوكولات الاسود. ممكن الا عندكم غير نوع الشوكولات واحد يا اما الاسود ولا الابيض تخدموا به ماشي مشكله. انا خدمت بثلاثه هكا اللوينات غير باش يجينا البلاطو زوين وهكا فيه لوينات. صافي نبدا نعمر بالشوكولات الكحل حتى هو بنفس الطريقه. يعني غادي ناخذ الملون حمر خاص بالشوكولات وغادي ندير واحد شويه وغادي نخلط على حسب اللون اللي بغيت انايا. بغيتو احمر مغلوق راه غتزيدوا، بغيتو غير هكا في هذا اللون الغوز غادي ديروا واحد شويه صافي. المهم نتوما غتحكموا فيه وتنبداو نخلطوا عادي. نتوما ولدتي عطيني اللون غادي نزيد واحد شويه. باغا انا داك الغوز مفتوح وباغاش الحمر مغلوق بزاف الصراحه. ما تيجيوش الالوان المغلوقين ما تيجيوش في الحلوه زوينين. صافي هو اللون اللي حصلت عليه على هذا الشكل هذا. وغادي نعمر بنفس الطريقه. غادي نعمر المول تاعي تناخذ غير شويه نتاع الشوكولات وتندير واحد الطبقه خفيفه. ما تحاولوش البنات هكا تجلخوا الجوانب باش تجيكم الحلوه متيحفه وزوينه. صافي غادي نفرغ الخليط بهذا الشكل هذا حتى نكمل هاد البقيه نتاع المول تاعي. غادي ندير انا جوج صفوفه بالغوص. صافي دابا غادي ندخلوا المجمد. من الاحسن ديروا تحفنوا شي حاجه البنات هكا باش ملي تبيو تهزوه شي بلاطو باش ملي تبيو تهزوه ما يخسرش لكم الشكل نتاع الشوكولات. انا غنديرو فوق بلاطو غادي ندخلو المجمد وغادي ندوزو باش نعطيكم الطريقه نتاع الحشوه. بالنسبه للطريقه غادي ناخذ كي قلت لكم يا اما كاوكاو اولا اللوز وغادي ناخذ البسكوي مطحون اولا صابلي وغادي نجمع هذا الخليط هذا بالعسل. كيف ما الا عندكم الكراميل هكا ممكن تجمعوا به. تقريبا تحتاج لواحد 3 المعالق هكا كبار حتى ل 4. صافي غادي نبدا نضيف العسل وانا تنجمع في هذا الخليط هذا حتى يتجمع ليا. صافي هو بعد ما جمعت الخليط وتجمع على هذا الشكل هذا صافي تيولي على شكل عجين. دابا غادي ناخذو وغادي نعبر كل كره تقريبا فيها 13 غرام البن. صافي هو بعد ما دخلتو المجمد وجمعت الشوكولات دابا غادي ناخذ هاد الحشوه هذه. كي قلت لكم تندير تقريبا
13 غرام حتى 12 حتى 13 غرام. اللي ما عندهاش الميزان غادي تخدم عينيها ميزانها. المهم ما تطلعوش الحشوه بزاف، غتخليو فين باقي غديروا الشوكولات. وغادي نبدا نقاد هكا في الجوانب مزيان باش تجيني الحليوه هكا في الجوانب يجيو متيحفين البنات ومقادين. صافي غادي نبدا نصايب في الكرات نتاوعي بشكل عادي على هذا الشكل هذا، وتركزوا على الجوانب نعمروهم مزيان. ها نتوما صافي بعد ما ستفت الحشوه كامله تجي على هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذ الشوكولات هادو اللي في الغوز اللي درنا لهم الغوز من تحت، غادي نديرو نفس اللون تاع الشوكولات من الفوق، تنعمرو هكا الجوانب وتنهزو المول تاعنا وتنضربو به باش هكا يتقاد لينا لوجه تاع الحلو هكا. هانتوما ما حدي انا تنضرب وهو هذاك الشوكولات تيمشي هكا مع دوك الحواف باش تيجينا المنظر نتاع الحلوه مقاد. هانتوما بنفس الشكل غادي نعمر كل لون باللون تاعو حتى نسالي. صافي بعد ما عمرتها بالشوكولات دابا غادي ندخلها للمجمد حتى تجمد ان شاء الله عاد باش نخرجوها ونكملوا التزيين تاعها. صافي الحلوه بعد ما خليتها جمدات تنزولوها من المول وهي جامده. راه ساهله البنات هكا باش تتحيد. هانتوما تجي على هذا الشكل هذا عباره على طبقات. ممكن بغيتو تكتفيو بها غير هكا تخليوها غير هكا بلا ما تزينوها. انا غادي نزولها وغادي نزينها البنات. هانتوما الشكل نتاعها كي تجي راقيه ومتيحفه. غادي نجيب هنايا الشوكولات اللي شاط ليا ودرتو هكا في ورق اللي تاع الطبخ، وغادي نجي لهنايا. بالنسبه للكحل غادي ندير ليه الغوز، غادي ندير ليه خطيطات هكا بالغوز. وبالنسبه للحلوه الغوز غادي ندير لها خطيطات يا اما بالابيض او لا بالكحل. وبالنسبه لهاد البيضين حتى هما هكاك يا اما غادي ندير لهم الاسود يا اما الغوز. المهم تنخلفوا اللون باش تعطيونا هاد الشكل هذا. صافي من بعد ما درت الحلوه خطيطات نتاع الشوكولات ضفت ليها واحد شويه نتاع العقيق تيبقى اختياري هاد العقيق هذا. من بعد غادي نجيب هنايا هذا تاع السيليكون وغادي نخدم بهاد الكرافطه هادي. الا متوفر عندكم ما متوفرش بلاش. بالنسبه للعجين هذا راه عجين الشوكولات راه عندي في القناه متوفر بجوج مكونات البنات، راه خدمت به شحال من مره. تيجي ساهل في الخدمه تاعو وهكا تنخدموا به لي صابلين تاعنا اولا في التزيين. صافي تنورك على الرشمه مزيان باش تاخذ ليا الشكل نتاعها. صافي منين تنصايبوها تنزولوها هكا راه تتزول بكل سهوله. وغادي نجيب الغوز غادي نديرو في الاسود على هذا الشكل هذا. ممكن ديروا هنايا شويه تاع الناباج ولا شويه تاع الجلوكوز باش تلصقوا، ولكن على العموم هي راه تثبت راسها. صافي تجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه هادو اللي في شكل الغوز غادي ندير لهم الاسود الكرافطه بالاسود. خديت هنايا العجين تاع الشوكولاط وضفت ليه البودره نتاع الكاكاو وعجنتو تعطاني هذا اللون هذا. وعندي اللون الابيض. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الحلوه اللي حضرنا اليوم. تجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه لشحال خرجت ليا فخرجت ليا البنات تقريبا نص كيلو. البنات اللي غادي يبغيو يبيعوها غتبيعوها الا صايبتوها بالكركاع غتبيعوها ب100 درهم، وإلا صايبتوها بكاوكاو فغتبيعوها ب80 درهم. تنتمنى كما نكون نسيت والو. ما تنساوش البنات بارطاج الفيديو وبصحه.